خلني في المكتب العزيز ونروح العمل. ابو هاشم. يرتاح نفسي. جي للضيف عمر دلالة يلقى بها الخيرات من كل الالوان، ويلقى بها المليك الشنافي قباله. كيف حالك عمي؟ شلونك؟ حياك الله. كيف حالك؟ كيف حالك؟ هذا ابنك ولا؟ هذا لا ولد عمي. ما شاء الله يساعدك يعني؟ ما شاء الله عليك. يعطيكم الخير. هلا ابوي. كيف حالك سلطان بن سلمان؟ الله يسلمك. يا هلا بهالنور. والله وياك. نورت علينا. انت والله نورت، الله يسلمك. هذا نفس المكان. انت اليوم معنا سعودي، كلنا سعودي. اللي ما يرجع للسعودية، السعودية مثل الشجرة اللي فروعها في كل ديرة، واللي ما يرجع للسعودية ما لها اصل. والله كل فريضة في الصلاة نطلب لكم من الله يطول عمرك ينصركم ويخليك. على من يعاديكم. حياك الله يطول عمرك ويسلمك. كثر خيرك. الله يطول عمرك. اهلا وسهلا. كيف حالك؟ كيف حالك؟ الله يجزاك خير ويرويك من ماء الجنة ان شاء الله. شكرا لك، الله يبارك فيك. والله احنا عطشانين بعد. مرحبا ابو سلمى. هلا هلا اختي. مشيت عندي. الله يحييك. من خوال. خوالنا خوال ابوك. دوسريه، انت من خوالينا بعد. يسقطوا في الارض. هذا سوق الهدم، يسمونه سوق الملابس. كيف حالك؟ كيف صح؟ كيف صح؟ حياك. البطل هذا مكان ابوه لانه باجازه طبعا جالس مكانه. وانت مكان، انت رجال. بارك الله. يعني تعطيني سؤال كويس. حلال حلال. الله يخليك. السلام عليكم. كيف حالك؟ هذا دكانك؟ سلام. تتسوق ها؟ اي نسوق. شو اسمك؟ ناصر بن سالم. ها؟ ناصر بن سالم الهاجري. الهاجري؟ نعم. أو نعم. اي شوف ما انطل عمرك. ها؟ ما انطل عمرك. أنا سلطان بن سلمان بن عبد العزيز. ونعم. نعم بحالك، الله يبارك فيك. ناخذ صورة معك طال عمرك. تعال يلا. عطنا جوال. جو. هذا اخوانك. السلام عليكم. كيف حالك؟ طيب؟ الله ما يجيزك. كيف الحال يا ابني؟ طيب؟ كيف الحال يا اخوان؟ اهلا وسهلا، كيف حالك؟ تعال سلم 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 سلم، تعال انت سلم. ها يلا. حياك الله عمي.